سيادة المقدم، أنا سمر. سمر؟ مين سمر؟ رؤوف، أنا سمر البدوي. سمر البدوي، يا أهلين يا أهلين. كيفك؟ تمام والله، زمان يا أبو السمر. لك وينك أنت؟ بهالدنيا. رؤوف أنا صاير معي مشكلة كبيرة وبدي إياك تساعدني. هلا قبل المشكلة اشتقتي لي ولا لا؟ رؤوف أنا عم أقول لك إنه عندي أزمة. وأنا عندي أزمة. سمورة أنا اشتقت لريحتك. رؤوف إذا بدك تضل عم تحكي هيك خليني أشوف غيرك. ليه يعني شو صايرة عمومي؟ رؤوف لا روي روي روي، طيب روي، شو القصة؟ هلا بدك تساعدني ولا لا؟ لا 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 لا، هلا هيك صار في فعل أمر والفاعل ضمير تهديد. رؤوف الله يخليك، أنا ظروفي كتير صعبة ومحتاجة مساعدتك، ممكن تساعدني؟ الله يخليك. لك طيب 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 خلص فهمنا. هلا شو صاير معك؟ احكي لي. جوزي امبارح اجوا اخذوه الامن وما بعرف ليش ولوين اخذينه. ليش تزوجتي؟ ايه نعم تجوزت. بس ما بصير تتجوزي اثنين ولك سمور، يعني انا اللي بعرفه انه الرجال هو اللي بحق له بالشرع. الله يخليك ببوس ايدك بلا مزحك هلا. شو اسمه المعروس؟ اسمه منصور عبود. شو بيشتغل؟ دكتور نسائية. فاتح عيادة؟ ايه عيادته بالشه بندر. الو رؤوف؟ معك معك، انا معك، بس كنت عم سجل معلومات. الله يخليك يا رؤوف تساعدني، انا كثير تعبانة وماني عرفانة شو بدي اسوي ومالي غيرك. إيه لا تقلقي لا تقلقي، اليوم المساء راح يكون في عندك خبر. ان شاء الله يا رب، بس اكيد؟ ايه طبعا طبعا اكيد. شو كام سمر في عنا؟ الله يخلي لي اياك يا رب، شكرا كثير عم عذبك معي. المسا بحكيك. لا لا بحكي معك. طيب ماشي براحتك، شكرا كثير. ولو ولو يا سمورة ولو، غالي والطلب رخيص. bye bye. الله معك. آخ آخ أبو زهير.